نحكيو توا على المستقبل نتاعك، فما عروض باش تكمل في ابها؟ شنو المستقبل نتاعك؟ معناها لحد هذه اللحظة معناها مازال فما حد شيء، mais غنتصور في الصيف انا ان شاء الله فما حاجة باهيه. توا ما كلموكش الشباب السعودي؟ لا مازال، الله اعلم منين ليش الشباب السعودي. اي فما معناها. الله اعلم. فما حاجة من الصين زاده؟ الله اعلم، في الصين فما، اما خويا في الصين خويا. شنو باش تجي وتخرج من غير تعطيني حتى شيء؟ يعطيني حاجة على الاقل. يعني قلت لك في الصين ما نمشيش. لا. ما تحبش انت؟ لا، لا مستحيل في الصين. والشباب فما امكانية؟ ربي يسهل. اوروبا فما شي حاجة؟ ربي يسهل. باهي خويا، ربي يسهل ان شاء الله. باهي الهلال كيف الفريق الوحيد، دخلتك على انستغرام، الهلال السعودي الفريق الوحيد اللي عمل abonné. لا، عملوا abonné من عام ناول. معناها مش من سنة، مش من سنة حاجة spécialement هكا. والله لما حاجة هي الحقيقة عملت abonné باش نشوفوا معنا مع l'Espérance شكون الجوارات المضروبين وقت. à ce point تبع في l'Espérance؟ والله العظيم نشوف شكون الجوارات المضروبين، شكون ما يلعبش، شكون يلعب، نعرفهم خاطر فهمت. و déjà معناها كي عرفت شكون مضروب كلمت الاولاد وعطيتهم. امكانية العودة l'Espérance وارده؟ وارده في كل وقت. توا مش جامفي معناها. هي راهي قلت لك معناها Espérance النهار اللي باش تستحقني باش نرجع. وقت اللي يكلموك direct انت؟ والله من غير ما نخمم. واضح.